صوت الإسلام. صدى لخطب صلاة الجمعة وتوجيهات منبرها المقدس. أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. الله أكبر، الله أكبر. هو الملازمة بين شعار التشيع والتقوى والورع في دين الله. كثير من الأحاديث التي وردت عن الأئمة عليهم السلام وفي بعضها يقسمون بالله تعالى لكي يؤكدوا هذا المفهوم. يقولون هناك خطورة كبيرة في أن يحصل خطورة في جوهر التشيع، في أن يحصل انفكاك بين الشعار والتقوى والورع. كثير من الأحاديث تقول هناك ملازمة، هناك التصاق بين التشيع في حقيقته وجوهره مع التقوى والورع. هذا الشعار لوحده من دون أن يكون هناك تقوى وورع لا ينفع. يقول الإمام عليه السلام، والله هذه الأحاديث نلتفت إخواني في قضية أنه ملازمة بين التشيع والورع والتقوى. الإمام في كثير من الحديث يقسم بالله، معصوم. لماذا يحتاج إلى أن يقسم بالله تعالى؟ لكي يؤكد أهمية هذا المفهوم وأهمية هذه الملازمة بين التشيع في جوهره وبين أن يلتزم الإنسان بالتقوى والورع. والله ما معنا من الله براءة، ما عندنا براءة من الله، ولا بيننا وبين الله قرابة، ولا لنا على الله حجة، ولا نتقرب إلى الله إلا بالطاعة. فمن كان منكم مطيعا لله تنفعه ولايتنا، ومن كان منكم عاصيا لله لم تنفعه ولايتنا. ويحكم لا تغتروا، ويحكم لا تغتروا، مرتين يعيدها الإمام مرتين. ويحكم لا تغتروا، ويحكم لا تغتروا. شنو معنى الآن ويحكم لا تغتروا؟ يقول أنتم أتباعنا شيعتنا لا تغتروا، لا يصيبكم الاعتداد الزائد والغرور بأنكم مجرد الانتساب لأهل البيت يكفي ذلك في نجاتكم وقربكم من الله تعالى. ما معنا براءة من النار، ليس بيننا وبين الله قرابة. الولاية والمحبة لأهل البيت إنما تنفع إن لازمها التقوى والورع. تقوى الله تعالى بالإتيان بجميع أوامره والانتهاء عن جميع نواهيه، والورع عن محارم الله تعالى. لذلك الإمام عليه السلام يحذر من هذا الاغترار الذي يؤدي إلى التفكيك بين شعار التشيع وبين التقوى والورع. المقوم الثالث والمهم الذي نحتاج إليه في وقتنا الحاضر هو الاهتمام بالتعايش السلمي مع مكونات المجتمع الأخرى، خصوصاً في ظل التحديات الراهنة التي نمر بها. فقد يتصور البعض، نلتفت إخواني، فقد يتصور البعض أن التشيع الصادق هو بطرح معتقدات مذهب أهل البيت عليهم السلام مع الانتقاص من غيرهم والطعن بهم، أو التقاطع والتنابذ والهجران لمخالفيهم، بزعم أنه من موجبات الحفاظ على هوية التشيع وصيانة أتباع الأئمة عليهم السلام من التأثر بالآخرين. بينما نجد أن القراءة الصحيحة والواعية لسيرتهم عليهم السلام وما وجهوا به شيعتهم تدعوهم إلى طرح المذهب الحق بالحجة والبرهان، مع رعاية التعايش السلمي مع الآخرين المبني على مخالطتهم ومعاشرتهم بالحسنى ومشاركتهم في مناسباتهم، وكف اللسان عن التفوه بما يسيء إليهم ويخل بالسلم الأهلي ويضر بوحدة الصف أمام الأعداء والطامعين في البلاد وثرواتها. ففي رواية عن الصادق عليه السلام لبعض شيعته: عليكم بتقوى الله
وصدق الحديث وأداء الأمانة وحسن الصحبة لمن صحبكم وإفشاء السلام وإطعام الطعام. صلوا في مساجدهم، سورة عامة للمخالطة مع عموم الناس. صلوا وإن اختلفوا معك في المذهب صلوا في مساجدهم وعودوا مرضاهم واتبعوا جنائزهم، فإن أبي حدثني أن شيعتنا أهل البيت كانوا خيار من كانوا منهم، إن كان فقيه كان منهم، وإن كان مؤذن كان منهم، وإن كان إمام كان منهم، وإن كان صاحب أمانة كان منهم، وإن كان صاحب وديعة كان منهم، وكذلك كونوا حببونا إلى الناس ولا تبغضونا إليهم. صوت الإسلام.